وهلا قاعدة عم شوفهم امي. لازم انتقل بسرعة من هون، إذا ما انتقلت بعدين سواش بلاقيني. بأسرع ما يمكن. آخ لو بعرف إنكم انفصلتوا لأنه كانوا عم بيتباوسوا لكنت حكيت معه كلام أتقل من هيك. خلص أمي الله يوفقك، حاجة بقى نحكي عن سواش وسيرته. لازم سكر، اجت سيفجي. أوف. ياسمين، انت قديش وقحة لحتى جاية لعندي لهون؟ لو سمحتي اسمعيني. ياسمين، ياسمين سواش ما له ذنب، رجاء اسمعيني. ياسمين بترجاكي بس اسمعيني شوي. الذنب ذنبي أنا. سواش بحبك إلك، بحبك كتير، بحلف لك يمين. ليش طول كل هالقد؟ ما طول.